هذا ما خلفته القنبلة النووية على هيروشيما نهاية الحرب العالمية الثانية. هو ليس إلا مشهد بسيط مما قد يحدث خلال حرب عالمية جديدة هي بحسب محللين ومراكز دراسات باتت على الأبواب. فالحرب الكونية الثالثة بالنسبة لكثيرين مسألة وقت، وليست مجرد احتمالات يمكن أن تحدث أو لا تحدث، ما يعني أن القارعة النووية تطل برأسها مجددا لتنذر البشرية بقرب الاندثار حال استمرت الصراعات عام 2022. بنظرة سريعة على حال جيوش الدول المنتشرة على ظهر الكوكب، هنا يحشد الروس مئات آلاف المقاتلين وترسانات الأسلحة المدمرة على حدود أوكرانيا مع تزايد المؤشرات على قرب غزوها، بينما لا تتوقف أمريكا والغرب عن التلويح برد مدمر حال تجرأت موسكو على كييف. وعلى حدود تايوان والصين لا تبدو الأمور أقل خطرا، فالصين أعدت العدة لاكتساح الجزيرة التايوانية التي تعتبرها ملكا لها. أما الرد الأمريكي فلم يكن أقل قوة بالتلويح بضرب الصين بالنووي إن احتاج الأمر. وفي الجزيرة الكورية تتفاقم الأوضاع أكثر فأكثر بين الشمالية الدكتاتورية والجنوبية المتحالفة مع أمريكا والغرب، فيما لا تخفي الصين وروسيا دعمهما لكوريا الشمالية التي يضع زعيمها يده على الزر النووي ملوحا بكارثة للبشرية بأي وقت. حتى اليابان باتت جزءا من حرب عالمية متوقعة بتصعيد خلافها مع روسيا على جزر الكوريل، بعد أن حشدت روسيا العدة لضرب طوكيو في أي لحظة انطلاقا من الجزر المتنازع عليها. أما إسرائيل فلن تتوقف قبل قصف إيران ومنعها من امتلاك قنبلة نووية، في وقت تضع تل أبيب وواشنطن استراتيجيات وخطط لضربة عسكرية قاصمة لإيران تشل قدراتها خلال ساعات. وبين الجارين النووي الهند وباكستان يبقى فتيل الصراع على شفا الاشتعال بأي لحظة، كما أن تركيا تصر على إرسال إشارات تنذر بغزوها اليونان بظل مخاوف من استيلائها على الصواريخ النووية للناتو، ما يعني أن جيوش الدول العظمى وغيرها من القوى الإقليمية تتناثر على جبهات حرب عالمية تقترب من الانفجار بأي لحظة، وهو سيناريو يدعمه دخول 3 غواصات نووية روسية البلطيق ومناورة حلف شمال الأطلسي في البحر الأسود، وقبل ذلك تنفيذ البحرية الروسية لأول مرة في تاريخها مناورات في المحيط الهادي، أي أنها دخلت مجال نفوذ الجانب الأمريكي من ناحية الغرب، مع ما يعنيه ذلك من إشارات كلها تصب نحو قرب نشوب الحرب العالمية وبأسلحة نووية مخيفة، منها ما هو فرط صوتي ومنها ما هو تقليدي مرعب. وقد أضيف إلى المخاطر نوع جديد من الغواصات الصاروخية القادرة على إحداث تسونامي في المياه من فصيلة الغواصة الروسية بوسيدون وغيرها المأهولة بالبشر، فيما الجانب الأمريكي ينشر شبكة الليزر الخاصة به في الفضاء لتضيف واشنطن رعبا آخر للحرب الكونية ببرنامج حرب النجوم. أما الصين لم تتخلف عن ركب حث الخطى نحو الحرب بصنع حائط من 10,000 صاروخ نووي تحت الأرض. فكيف سيكون سيناريو الحرب العالمية المقبلة؟ ومن هي أطرافها؟ من أين ستنطلق؟ شرارة بين أوكرانيا وتايوان. باتت البشرية على علم بأن لكل حرب عالمية شرارة، إلا أن حال اليوم يقدم الكثير من الشرارات المتوقعة لاندلاع الحرب، وعلى رأسها حدود أوكرانيا، حيث تحشد روسيا 100,000 جندي على الأقل، مع نصب صواريخ قادرة على حمل رؤوس نووية قرب الحدود، ما يشي باستعدادها لهجوم عسكري واسع النطاق في الأشهر الأولى من عام 2022، خاصة وأن موسكو تتضرع بنشر كييف نحو 125,000 جندي من جانبها على الحدود، ما حدا بها تحريك الوحدات العسكرية لآلاف الكيلومترات نحو المقاطعة العسكرية الغربية المتاخمة لأوكرانيا،
كما أرسلت بقية أفرع الجيش الروسي من القوقاز وحداتها إلى شبه جزيرة القرم، وهي بالتأكيد ليست تدريبات اعتيادية بل إعادة توزيع الوحدات استعدادا لعمل عسكري. ما تواجهه أوكرانيا لحد اللحظة باستخدام دعم عسكري فتاك من واشنطن مع حث الخطى نحو دخول حلف شمال الأطلسي لتصعب مهمة موسكو وإبعاد النزاع عن إطار الحروب الصغيرة كسيناريو قرباغ وسيناريو القرم وسيناريو جورجيا، لتصبح روسيا بمواجهة حرب عالمية شاملة حين اجتياح أوكرانيا. لكن كل هذا لا يبدو أنه سيجعل موسكو تحيد عن إشعال فتيل الحرب بعد أن أعلن قادة روسيا بأنهم ضاقوا ذرعا بالدبلوماسية وأنهم يرون اندماج أوكرانيا المتزايد مع أمريكا والناتو أمرا لا يمكنهم السكوت عليه. ويبدو أن بعد المسافات بين أوكرانيا وبحر الصين الجنوبي تزيد من مخاطر فتح الجبهتين على بعضهما لتشكلان نواة حرب عالمية مدمرة. فالصين ماضية قدما في بناء جزر صناعية في بحر الصين الجنوبي، في حين ترى الولايات المتحدة أنها مياه دولية، ما سينتج صداما عسكريا يبدو أنه بات قريبا جدا، خاصة مع دنو اشتعال الملف التايواني. إذ عن تايوان تحذر ليل نهار من اقتراب موعد غزو كاسح صيني للجزيرة بعد أن بلغ التوتر العسكري أعلى مستوياته منذ 4 عقود، حين خرقت 150 طائرة حربية صينية الأجواء التايوانية في تحرك بدا أنه محاكاة لمعركة جوية ستفتتح بها الصين الحرب مع تايوان، حيث طورت بكين أكبر قوات طيران في المحيط الهادئ لكسر التفوق الجوي الأمريكي وجعله عاجزا حال غزا تايوان، مع بناء حائط صواريخ نووي تحت الأرض قادر على إشعال الكوكب وتطوير ترساناتها العسكرية النووية والتقليدية في البحر والأرض والجو. ما واجهته واشنطن ببيع تايوان معدات عسكرية بمليارات الدولارات، وحتى نشر مدربين من المارينز بملابس مدنية هناك، حيث تعمل أمريكا على إعادة إحياء تايوان بوصفها حاملة الطائرات الأمريكية غير القابلة للإغراق. وتزداد الإشارات نحو قرب اندلاع حرب انطلاقا من تايوان، مع تسارع إرسال أمريكا بعضا من قوتها البحرية الضاربة المتمثلة في حاملات الطائرات النووية نحو بحر الصين، وهو ما لن تجد له الصين حلا حال اندلاع الحرب إلا التعامل معها بأسلحتها الفتاكة المتدرجة من التقليدية إلى النووية. ومع تطور الاشتباكات ستكون روسيا طرفا فاعلا، فلن يكون بوسع الكرملين إلا أن يحشد مزيدا من الأساطيل في بحر الصين وإنشاء تكتلات عسكرية جديدة قوامها روسيا والصين وربما كوريا الشمالية، بوجه تشكيل حلف أوكوس بين كل من أمريكا وبريطانيا وأستراليا، والذي قد يضاف إليه كل دول حلف الناتو حال انطلاق الحرب التي ستشمل بكل تأكيد شبه الجزيرة الكورية. ففي كوريا الشمالية التي تستورد الفحم من الصين لتشغيل مفاعلاتها النووية، باتت تتوافر لديها حزمة من الصواريخ النووية العابرة للقارات. وما يزيد الهلع أن سر انطلاق هذا الرعب بيد زعيم لا يمكن توقع أبعاد تحركاته وتصرفاته. كما تبقى منطقة الهند وباكستان من المناطق المرشحة بقوة لصدام نووي قد ينشأ إما منفردا أو ضمن تداعيات الحرب الكونية المحتملة. من نووي إيران حتى اليابان. إن لم يكن برنامج إيران النووي شرارة الحرب العالمية المقبلة، فإنه بكل تأكيد سيكون في قلب أي حرب كونية قادمة، إذ عن فشل محادثات إيران والغرب حول ملف طهران النووي حتى الآن يهيأ لإسرائيل أجواء غير مسبوقة لتوجيه ضربة لإيران، سواء بالتنسيق مع أمريكا أو منفردة، إذ إن زيارة رئيس الموساد لأمريكا حاملا معه وثائق استخباراتية سرية حول نووي إيران
وبعدها زيارة وزير الدفاع إسرائيل إلى واشنطن لبحث خطة قصف إيران بالتزامن مع تسريبات عن تدريبات تحاكي هجوما شاملا على إيران يشير إلى نفاذ صبر إسرائيل وأمريكا على إيران وقرب عمل عسكري قد ينفلت من عقاله ليتطور إلى حرب شاملة تتدخل بها أمريكا وحلف الناتو لجانب إسرائيل وروسيا والصين لجانب إيران، خاصة وأن الصراع السوري وبقاء بشار الأسد على رأس السلطة أثبت أن روسيا لن تتنازل عن نفوذها بالشرق الأوسط لأمريكا التي تريد تعويض ما فاتها وانسحابها الفوضوي من أفغانستان. وعلى بعد آلاف الكيلومترات تضع اليابان اليوم يدها على قلبها وجيوشها على حدودها تحسبا لحرب قد تفجرها موسكو مع طوكيو لوضع حد لسجال طال حول السيادة على جزر الكوريل المتنازع عليها منذ 75 عاما. فالوحدات البحرية الروسية وصلت للجزر مصحوبة بمعدات المنظومة الصاروخية والأفراد والعتاد وكل ما تحتاجه من بنى تحتية لتوفير الصيانة التشغيلية لمنظومة باستيون التي يصل مداها إلى 450 كيلومترا، ما يمكن روسيا من قصف اليابان في أي لحظة، خاصة مع تمسك طوكيو بملكيتها لهذه الجزر، فيما ترفض موسكو أي طرح لا يجعل الكوريل جزءا منها إلى الأبد، ما يعني انضمام اليابان للحلف الأمريكي الغربي ضد روسيا والصين وكوريا الشمالية، وبالتالي الوصول لحرب كونية تستخدم فيها أسلحة نووية وتقليدية فائقة التطور والتدمير، جزء منها فقط كاف لاندثار البشرية خلال ساعات.